السلام عليكم. مرحبا بكم في فيديو جديد. اسمح لي على التعطيله. الموضوع ديالنا اليوم ندخلوا الموضوع ديريكت. الموضوع ديالنا اليوم هو ال اس اي كيورد. اشنا هو ال اس اي كيورد؟ ال اس اي كيورد هو مثلا فين كتنسى شي كلمه، كتنسى ولا كتنسى شي حاجه وقعت في شي نهار. باش تفكر ديك الحاجه كتبدا تفكر شنو وقع داك النهار، كتبدا تفكر الحوايج اللي عندهم علاقه مع ديك الحاجه باش في الاخر تفكر ديك الحاجه. هكا ولات خدامه جوجل، ولا هاد الذكاء هو باش ولات خدامه جوجل اللي سميتو لانتنت سيمانتكس اندكسين ال اس اي. هكا ولات خدامه جوجل في كلشي، في لي زابليكاسيون، في لي بلوغ، في كاع الكونتنت اللي كيتحط في جوجل. كاع اي كونتنت كيتحط في جوجل، اي ديسكريبشن كيتكتب ال اس اي كيورد هو علاش كتعتمد جوجل باش تطلع المراتب الاولى، باش تطلعك انت الاول. واخا ما نفهمو مزيان اشنو هو ال اس اي كيورد. مثلا دابا فين قلت لك الحوايج اللي عندهم غولاسيون مع ديك الحاجه اللي وقعت لك، ما كنهضرش على المرادفات، لي سوجيستيون ما كنهضرش عليهم. كنهضر مثلا بحال الا قلتي غنقول واحد الكلمه، مثلا غنكتب واحد المقاله على الجري، او لا واحد بنا نلوح واحد الجيم على الرينين مثلا، على فيها شي كاركتر كيجري مثلا. ماشي ال اس اي كيورد، لي كيورد اللي كنهضروا عليهم دروكا ماشي هي الركض مثلا، حيت الركض هو سينونيم ديال الجري. كنهضرش على هكا، كنهضر مثلا الجري اللي ال اس اي كيورد ديالو هو مثلا دايت عندها غولاسيون مع الحميه، عندها غولاسيون مع الجري. مثلا كارديو عنده غولاسيون مع الجري. هاد لي كيورد اللي عندهم واحد لا غولاسيون مع ديك الكلمه برينسيبال، هادو ماش كنهضروا هما ال اس اي كيورد. دابا السؤال هو كيفاش غادي، شنو هما الادوات اللي غادي يعاونونا باش نلقاو هاد لي كيورد اللي عندهم ريلاسيون مع الكيورد الرئيسي اللي خدامين عليه حنا. هذا هو الموضوع ديال هاد الحلقه، وخليكم مع الفيديو. اوكي، على بركه الله. دابا المشكل ديال هاد الادوات اللي غادي يعاونونا باش نلقاو ال اس اي كيورد هو اغلبيه ديالو هما قلال، بعدا قلال وغاليين. الثمنه ديالهم غاليين. انا نعطيكم امثله ديال دي سيت اللي كيعاونوك، غيعاونك هاد لو سيت. كاين هذا، غنشوفو مثلا هذا البرايس ديالو طاق هاو 350 دولار في الشهر. ها اوكي. كاين هاد لي سيت، كاين هذا كنسير الشمع شتا هو. اوكي كاين هاد لي سيت، كاين هذا وكاين هذا. دابا هادو كاملهم جربتهم، وهذا اللي غنوريكم دروكا هو اخر واحد جربت، وهو اللي بقيت معاه. نسدو هادو، هاد لي سيت similar content. هاد لو سيت هارب بزاف على لي سيت الاخرين، وجربتو بزاف. اوكي ندوزو ديريكت لسميتو. هاهما الا دخلتي هنا غادي تشوف
مقارنه هاد لو سيت مع لي سيت الاخرين، غتلقى بان هاد لو سيت خدام على 15 لغه، العربيه، لونجلي، كلشي اللغات. لي سيت الاخرين غير لونجلي بوحدو، والاثمنه ها هما الاثمنه ديال لي سيت الاخرين غاليين بزاف. هاد لو سيت صافا مزيان واعر، جربتو راه بزاف. ندير شي تجربه ونشوفو. هو البرايسينغ ديال هاد لي سيت. انا اجنسي بلان هو البلان اللي خديت، تعجبني لي سيت بزاف، وخديت ديال العام، خديت الاجنسي بلان. من بعد غادي نقول لكم شنو كاين. انا هذا هو لو بلان اللي خديت. اوكي ما عليناش ندخلو. سي بون، هذه هي تول فيها كدير الكيورد ديالك هنا، الكيورد اللي بغيتي كيخرج لك لي كيورد. فيها الكونتنت اوبتيمايزر، فيها الكيورد هادو، فيها النيش كيعطيك لي ميكرو نيش. مثلا درتي واحد لو نيش كبير، مثلا درتي كما قلنا، درتي على الرنين، كيعطيك لي ميكرو نيش اللي كاينين في هذاك الكيورد. كاين الكونتنت رو رايتين، عندك مثلا ديسكريبسيون كتعاود في الكتابه. وكاين توداي فرانش كيورد، لي كيورد اللي طالعين لي. نديرو شي مثال باش نشرحو البلان مزيان. سي بون، علاش غادي شي حاجه اللي غادي تخلينا باش نفهمو هاد ال اس اي كيورد مزيان. اوكي، عندي واحد البلان، مثلا نقلبو على زيت اركان، مثلا ويل اركان. نديرو بلوغ، نجيبو شي بلوغ. صافي ناخدو هاد الارتيكل. مثلا غادي ناخدو هاد الديسكريبشن. هاد الطريقه غادي نديروها، كنديروها في ليزابليكاسيون. اي كونتنت غنشدوه غادي ندرسو. غادي اوكي نمشي لكونتنت اوبتيمايزر ياك. سي بون، كولي هنايا. بون سي بون، ويتش مود. ندخلو هنا نشوفو اناليز. سي بون، ما درتش الكيورد برينسيبال اللي هو ويل ارغان لونغ. شي كاع لي لونغ تول عند كاع لي تول الاخرين تلقى اللونغ لي بوحدو. طاق سي بون، نستنى شويه. علاش اختاريت مثلا هاد لو نيش ديال اركان؟ لانه معروف كاين غير في المغرب. هاد اركان الزيت كاين غير في المغرب. غندير واحد الطريقه باش نشوف واش بصح هاد التول خدامه بلانتيليجنت، خدامه ذكيه ولا غير زعما غير هضره وصافي. سي بون، هنايا قال لك هاد الارتيكل ما اوبتيميزيش، مازال خصو يتوبتيميزا مزيان. باش توبتيميزا هاد الارتيكل خاصك تدخل هاد الكيورد ياك. اورغانيك ما داخلاش هنا، سيرتيفيد ما داخلاش، فيتامينز ما داخلينش. سي بون، هاد الكيورد الا دخلوا في الديسكريبشن راه غادي تبدا توبتيميزا شويه. سي بون، هادو قال لك اسيدي راه لاو زعما قلالين في الديسكريبشن، خاصك تحاول تزيدهم. هادو جود، هادو مزيانين، هادو
هادو كتار بزاف في الديسكريبشن، خاصهم نقصو شويه. سي بون، عرفت حنايا شنو غادي ندير؟ غادي كونترول اف، غنقرر نقلب على واش كاين هنا. هي ماروكان، شوف واش كاينه ماروكان هنا ولا موروكو، نحيدها. كاينه غير هادي، انا غنحيدها من الديسكريبشن. صافي انا حيدتها حيدتها من الديسكريبشن. غادي نحاول اناليزيها. اناليزي واحد الديسكريبشن اللي كتهضر على اركان وما كاينش في الديسكريبشن المغرب. ها هو هنايا قال لي بان الديسكريبشن ما فيهاش المغرب. كيفاش تول عرفت بانه هاد زيت اركان راه عندها علاقه بالمغرب؟ كيفاش عرفت؟ عرفت بالانتيليجنس، بالال اس اي. كتشوف الحوايج اللي عندهم ريلاسيون مع ديك الحاجه اللي هي برينسيبال. حيت حنا حطينا هنا زيت اركان ماشي، والديسكريبشن كامله كتهضر على اركان، وحيدنا داك الكيورد ديال المغرب باش نشوفوا واش بصح غادي تقول لينا نزيدو المغرب في وسط الديسكريبشن. وقلت لنا سي بون هكا خدامه. نديرو شنو غنجربو. اوكي سي بون، نجربو هاد التول الاولى اللي هي ويل اركان. هنا بالانجليش، هنا هو ال اس اي كيورد. هنا كيقول لك واش دغيا غادي ترانكا في هاد لو نيش ولا صعيب ولا ساهل، خاصك شويه. دابا هاد لو نيش قال لنا بانه صعيب ترانكا فيه، وخاصك لي باك لينكس. خاصك تدخل ال اس اي كيورد وتزيد عليهم لي باك لينكس. كاين منافسه في هاد لو نيش. سي بون، قال لي كتسيدي الا بغيت دير واحد تيتر، واحد تايتل واحد الارتيكل كيهضر مثلا على هذا، ممكن تعتمد على هاد لي كيورد وما هادو ال اس اي كيورد. ممكن تعتمد على هادو. حنا حطيناهم غير ويل اركان. قال لنا خاص تزيد موروكان في الكيورد، زيد موروكو في الكيورد، زيد اورغانيك في الكيورد في التايتل. ممكن نزيد هادو موروكان اركان، اورغانيك اركان. ممكن نزيد تايتل فيه 6 الكلمات، مثلا اورغانيك وول بريس موروكان اركان ويل. ممكن نزيدها في التايتل. تحاول تعتمد عليه، كيعاونك بزاف. ما تبقاش تفكر. مثلا خاصك تايتل على واحد كتكتب واحد الديسكريبشن او واحد الجيم على مثلا وشي نيش، غادي لهنا غادي دير طن، غتبان لك واحد التايتل غادي تهزو، غادي ديرو هو التايتل، غتزيد عليه شويه. المهم تقدر ديرو بوحدو. وعلى هادو في لي ديسكريبشن اوبتيمايز ديسكريبشن. ممكن تعتمد على هاد الكلمات باش تدخلهم في الديسكريبشن. اون فوا كتعتمد على هادو، كتقاد واحد الديسكريبشن ديالك ولا واحد الارتيكل، اي كونتنت كيطلع في الويب، غادي لهنا وغادي تقول سيدي، غادي تقوليه وغادي تشوف، غادي تبدا اوبتيميزي مزيان. غادي هنا غيطلعوا لك لي كيورد اللي خصك تزيدهم، اللي ما زدتيهمش خصك تزيدهم. غيطلعوا لك لي كيورد اللي قلال خصك تزيد تفورسيهم. بحال هي موروكو، كاينه ديجا واحد الموروكو نحيدوها حتى هي، شوف واش يوقع. كنترول اف، ها هي نحيدوها بالديسكريبشن. نعاودو اناليزي. موروكان جوجهم خاصك تزيدهم ما زدتيهم، باش هو غادي يعرف بان اركان راه كيتصنع بالمغرب، بلاصتو هي المغرب، باش غادي يعرف. الا ما كانش ذكي راه ما غاديش يعرف هاد القضيه هادي، الا ما كانش عنده واحد الداتا اللي كبيره بزاف، فهمتي. سي بون، فهمتوا الامور. دابا كتبتي واحد الارتيكل، خاصك تدخل هاد لي كيورد هادو راهم مزيان. هذا هو الموضوع ديالنا. كاينين دي تول اخرين صراحه ما جربتهمش. كيورد ممكن نجربوهم. هاد الميكرونيش هنا. الكونتنت رو رايتين، ممكن نتلقى واحد الارتيكل
وكيعاودو يكتبوا ليك بطريقه اخرى. هذا مكان، هذا هو الموضوع ديالنا. سي بون. وبخصوص الثمن ديال هاد التول، هادي احسن تول جربتها وصافي بقيت خدام بها دابا المده ديال واحد الشهر وانا خدام بها. عرفتي دي ريزولطا راه بزاف، دي ريزولطا راه تبارك الله، دي ريزولطا راه تبارك الله. قبل ما ندير الفيديو كونتاكتيت لو سيت، قلت لهم واش ممكن ديروا ليا واحد مثلا بزاف. انا تخديت واش ممكن تلقاو ليا شي برايس اللي مزيان. الناس اللي غادي يشوفوا الفيديو بداو ممكن يتقيدوا في لو سيت. حيت اون فوا كنهضر على شي حاجه كنتو يجيوني دي ميساج وكذا على بحال المسائل غاليه كذا معاهم في النيغوسياسيون وكذا. في الاخر عطاوني واحد البلان ديالنا حنا بوحدنا اللي نقدروا نخدموا به. وهذا البيزنس بلان هو عطاوني واحد لو ليان، عطاونا واحد البلان ديالنا اللي ما قد كاع شحال ب $150. بهذاك لو ليان لقيتو غير ب $130 ماشي 150. غير ب $130. المهم الا لقيتو لو ليان غنخلي لكم في الديسكريبشن، لقيتوه باقي خدام، استغلوا الفرصه وخذوا البلان ديالكم. لقيتوه ما خدامش راه غيكونوا حبسوا التسجيل في هذا البلان. المهم استغلوا الفرصه وبالصحه والراحه. كما قلت لكم راه التول غادي تخدموا بها مزيان، وانا ديجا كنت قديت هذاك البلان، ديجا عندي بلان تقديتو قبل ما نهضر معاهم. وهذا مكان بصحه وراحه. السلام عليكم، يلا الى حلقه جديده. السلام عليكم.